السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكو بخير؟ الحمد لله. ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. نهدي لكم هذه الوردة المشاهدين ديالي، وشكرا على les abonnés اللي زادوا لي، اللي دخلوا جداد. شكرا شكرا شكرا. هذه شجرة تاع الورد هاي ليك. ان شاء الله تكونوا كامل كيما هاد الورده ان شاء الله يا ربي. هذه نهديها كاع المشاهدين ديالي، مشاهدين ديالي داخل الوطن وخارج الوطن، المسلمين كامل، العرب كامل. وهذه ياسمينه. هنا راني نطيب جواز هنايا، ما شعلتش الكانون، فوق الفرنو. ها وليك الكانون. والجنان صبتو شامخ شوية، وقيلا صبت الشتا البارح. هاوليك هذا الماء اللي نعمرو، هذا البير. هاوليك الماء تاع الشتا، هاوليك الماء تاع الشتا يجي من الفوق، يدخل من الفوق فوق طريق، يتعمر هنا. كي يتعمر هنا يروح لهذا، هذا راه مغطي، هذا كبير. وهنا يا خويا قلب الارض باش نغرسو البصل. هاوليك غرسنا شوية، مازال ما كملناش. هاوليك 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 هاوليك. دوك من بعد نكملوها هنايا، نكملو هاد الارض تاع بالبصل، ومن بعد موراها نزيدو نغرسو الفول. وهنا مازالنا شوية زيتون مازال ما نحيناهش، انا نحو فيه. والزيتون حرق لنا كامل، هذيك السخانه اللي جات في الصيف كاع حرقاتو، النص انحرق، النص طاح، ما صبتش الشتا، ما جاش الشباب. نحينا برك شوية اللي كتب ربي برك اللي بقى في الشجرة. ها الارض شامخة. بالك صبت البارح. وهاي لك الطبيعة، الله الله. نجيب لكم التما تفطروا. راني نطيب الجواز تاع البطاطا. او ريحه مع الهواء. راني نصور، راه تهضري مع المشاهدين. مرحبا بهم. راني نصور. مرحبا بهم، ان شاء الله يكونوا كاع بخير. ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله. في قاعدة من ناحية الزيتون، ودوكا جبنا نفطروا هنايا. ولا. الجواز كيفاش يريح مع الهواء كيفاش يريح. الله يبارك والله غير ديروا بلاطه. مازال غير هاد الشجره ياك؟ بلاطه ديالها حبيبه حار برك تجي هي. لا لا، درت لها الحر بزاف كيما تحبي. انا كي نحب كي نجي للبلاد نحب ناكل جواز تاع البطاطا. جوز تاع البطاطا، تشكشوكه. إيه، المره اللي فاتت يا اخي درنا تشكشوكه. ايه، هو اللي قبلها درنا السردين. ايه، السردين. ايه. ايه، السردين دوكا هو بشلاغمو. Normal نهار يخص. درت ماشي شطيطحه، درت جواز، ماشي شطيطحه بطاطا، جواز بالبطاطا. إيه، انت درتي جواز خلطت له طوماطيش، البصل. بطاطا، بصل، طوماطيش. Voilà. فلفل. فلفل، ودرتو حر. يجي هايل. ايه، في البلاد تاكلي كلش. Même الريحه نتاعو ماهيش كيما طيبي في الدار. ايه، ماشي كيف كيف. تجي غير طيبتي على الحطب. ماشي كيف كيف. راه السمش اليوم. ايه، سميشه. راه سميشه، ان شاء الله كي يطيب الجواز ناكلوه هنا تحت الشجره ان شاء الله. ان شاء الله، صافي نجيب لهنايا. تجيبي لهنا. فطروا ان شاء الله. لهنا ان شاء الله. دوك نجيب. هنا تحت الشجره ان شاء الله ناكلو. هاي لك الباب تاع الخرجه. الطبيعه الله الله. ايه، الطبيعه راهي سميشه الله الله. تتنفسي الاكسجين نقي. ايه، دوك انا نحبس الكاميرا نجي نعاونك. يا حبسيها. ومن بعد نفطروا. ان شاء الله مور. مور الفطور ان شاء الله، صلينا قبل، صلينا الظهر. صلينا ان شاء الله. ايه، دوك نجيبو نفطروا قبل. ان شاء الله. ومن بعد نعاودوا نجوا ان شاء الله في الجنه. ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. نفطروا ان شاء الله. ان شاء الله. عاودي ولي المشاهدين. نعاود نولي بالك نحبطوا لتحت لدار ماني. ان شاء الله. اه، نوري لهم وين كانت تسكن ماني. جدود. دار جدود، دار ماني وجدي والفاميليا كامل. عمومي. عمومي. بالك ولا حبطنا ندير لهم فيديو يشوفوا دار ماني ان شاء الله يا ربي. هاي ليك طاب جواز، هاوليك. نسقو. جواز تاع بطاطا. هاوليك. هاوليك، بركات بركات، هاوليك. نحط لك هنايا. اه. جا حر، واحد الحروره اللي جا فيه. اه، هاوليك تحت الشجرة، تحت الزيتونة، ولا تشهيتوا شهيناكم في الجنة جواز بطاطا، هاوليك. هاوليك الخبز. ها هنا تحت الشجرة. انا حاطين عشوائي. عشوائي تاع غابة واش؟ ايه، تاع بلاد. تاع لا، ما بلاد. راناش في الدار هي، انا تحت الشجره. انا تحت الشجرة، ماناش في الكوزينة في الهيكا دوك ولا. ندوق، بسم الله قدامكم. دوقي، بسم الله، دوقي. بسم الله. بسم الله. شوفي لا جا. وحق ربي غير جا هايل. جا هايل. ولا غير جا هايل. يا بصحتنا وبصحتهم. ولا هاي. غير بطاطا، ولا غير جات. يا خا طيبه في الهواء، وش بيك؟ ولا غير جات هايله حره. ايه، بصحتنا درت لها وبصحتهم. غير طوماطيش والفلفل وسنينات تاع الثوم وبالبصل، درت لها البصل، اقسم بالله غير جات هايله. بصحتنا وبصحتهم. دوكا نفطروا وبعد تعاودي تولي المشاهدين تاعك. ان شاء الله. ان شاء الله بربي نصيبهم بخير ان شاء الله. ان شاء الله. صح. هاوليك الزيتون اللي نحينا، هذا ما نحينا، ما جيناش بكري. ونبقيكم على خير، بقاو على خير ولا فرصة أخرى إن شاء الله يا ربي.